ورحمة الله وبركاته. الحمد لله يختص من يشاء برحمته ويتابع الإحسان إلى العباد بفضله ومنته، وبعد. سعادة الرئيس الكريم وأساتذتي البررة، اليوم نشعر بغاية من الفرح والسرور أننا نسعد بمقدم الضيوف المكرمين من الأرض المقدسة، ليس على وجه الأرض أفضل منها. نتشرف أن نستقبلهم ونرحب بهم بحفاوة القلب السويداء الضمير، ونقول لهم مرحبا أيها الضيوف الأعزاء. قد سعدنا نحن وسعدت هذه الجامعة بمقدمكم المبارك، فجزاكم الله خيرا. أرى من المناسب بهذه المناسبة السارة وبهذه الفرصة السعيدة أن أقدم أمامكم التاريخ الوجيز حول شخصية الشيخ محمد علي جوهر التي ينتمي إليه هذه الجامعة الكبرى. كان الشيخ محمد علي جوهر رحمه الله عز وجل من أبرز الشخصيات والعبقريات الإسلامية الهندية في قرن العشرين الميلاد. ولد بولاية رامفور لعاله يعود نسبها إلى يوسف زي من بشتون، وربته أمه بعد أن ارتحل أبوه إلى رحمة الله في صغر سنه. قرأ أولا بمدرسة بريلي، ثم التحقق بكلية علي جراح، ثم سافر إلى بريطانيا والتحقق بجامعة أكسفورد، وتلقى هناك على العلوم العليا، وبعد ذلك تولي مناسبا مهمة في مدينة رامفور، ثم بدأ يشارك في السياسية الهندية، وكان أهم القائدين في حركة الخلافة التي قدمت المساعدات لخلافة العثمانية في آخر أيامها، كما شارك مجهودها لتحرير هذه البلاد من أيدي الإنجليز، وكان يصدر من قبله صحيفة إنجليزية المسماة كامبريدج، وهذه الصحيفة حصلت على شهرة واسعة وداع سيدها في جميع أنحاء البلاد، وحكم عليه حبسا إثر القيادة للحركة الخلافة، وبعد أن أطلق سراحه سافر إلى لندن وشارك في مؤتمر مائدة مستديرة، وخطب خطبة رياشية ذا حماسة اهتز بها قادة العالم، وبدأوا يتوجهون إلى قضية الهند. ولكن من الأسف وأشد الأسف حتى وافته المنية، ولم يكن أن يرى بعينه بلاده متحررة من أيدي الإنجليز. إنا لله وإنا إليه راجعون. وكان الشيخ محمد علي جوهر عالما وأديبا بارعا باللغة العربية والهندية والأردية والإنجليزية، وكان شاعرا كذلك. وقد سعدت هذه الجامعة بانتمائها إلى هذه الشخصية الإسلامية القيادة العظيمة. أيها الضيوف الأعزاء، من الجدير بالذكر أن زعيمنا وقائدنا والوزير الأسبق للحكومة السافلة محمد آدم خان حفظه الله ورعاه كان يحلم أن يؤسس جامعة كبيرة في ولاية أترا براديش، وقد حقق أمانيه على الأرض الواقع وأسس هذه الجامعة الكبيرة. والآن الطلبة يقصدون إلى هذه المدينة رامفور من أرجاء الهند كلها، ويلتحقون بهذه الجامعة ويستفيدون منها استفادة تامة. وهذه الجامعة توفر لهم جميع الوسائل والإمكانيات، وتسمح لهم الفرصات الذهبية لتنمية المواهب والقدرات والمهارات والبراعات الخفية، ولتنشيط البرامج التعليمية والتدريبية التي تنفخ فيهم روح العلم والثقافة، وتقدم الطلبة إلى الأمام، خاصة الذين تخلفوا حتى الآن رغم أن استقلت هذه البلاد ومضى عليها 70 عاما
ومن حد هذه الجماعة إنها قد مضت أيامها السافلة بكل حماس ونشاط ورونق بها، والحمد لله على ذلك. ونرجو أن يكون مستقبل هذه الجامعة أحسن مما قبلها، وفي كل ذلك يرجع الفضل إلى مؤسسها، إلى القائد البطل والخطيب المسقع محمد آدم خان، فجزاهم الله خيرا جزاء. إن هذه الجامعة التي تقع بعيدا من المدينة نحو 12 ميلا تحمل في تيها كثيرا من الأنواع الأقسام والكليات والمعاهد للعلوم العصرية، مثل البكالوريا في الأدب والطب والتاريخ والقانون والتقنية والحساب والعلوم الإسلامية والإنسانية والسياسية والدبلومة في الهندسة، وكذلك الماستر والدكتوراه في العلوم العليا. وزاد على ذلك معهد جوهر العلوم الطلبية، ومعهد مدرسة، وكلية العلوم الزراعية، كلية الهندسة والعلوم، وكلية العلوم الإسلامية، وكلية العلوم الحسابية، وكلية النظام والتطبيق، وما إلى ذلك كثيرا من الفروعات والكليات والمعاهد